Salam alaikum, bonjour mesdames, messieurs, mesdemoiselles, bonjour. اليوم جاني واحد الخبر باللي كاين قطع الناس ولاو دركا مدايرين شغل نوفيل انفورماسيون. عيطولي عبر الهاتف قالوا لي فوالا راهم يبرحوا بلي ديكري تفتيش 1500 اورو. أنا قبل صح بكري كنت سامع باللي راهم يديرو التفتيش تاع الريح ب800 أورو. تسمى واش المعنى تاعها؟ المعنى تاعها يقنعك يوسوسك يقولك مثلا الملف تاعك ما عندكش فيه بيان تاع الجنسية، فإذا به باش تفكر البيان تاع الجنسية انت راك مبلوكي هنا في الجزائر، عندكش باش تعيط لواحد فرنسا يرونديلك سيرفيس ما كانش. دونك ولاو الناس هادو اللي موالفين يترافيكيو هاد الامور لقاوها شغل جات شغل سيت اون بون افير بوغ او. لا ولاو يستغلوا لينيورونس تاع الناس هادو راهم حاطين ريشيرش دو ديكري هادي هم يحسبوا فيها حاجه كبيره. Mais là, je suis ici pour vous informer في هاد les critères de recherche. Les recherches هادو كاين قطع الناس تلقاهم في فرنسا، كاينة une base de données موجودة sur CD-ROM. سما لو سي دي هذا واش تلقى فيه؟ تلقى فيه كيما راكم تشوفوا لهنا لي ناتوراليزاسيون بين 1900 حتى 1960. ناس اللي طلبوا الجنسية بين 1900 1960. تقدر دير التفتيش عندك قداش الاختيار، تقدر تفتش بار باترونيم هذا تسمى بارابور للناس اللي عندهم زوج اسماوات. تلقى مثلا واحد كان مسمي روحو كذا ومن بعد بدل الاسم تاعو ولا باسم واحد اخر، بصح المشكل وين كان تلقاه موالي هذاك اللي يفتشوا على لو الديكري هذاك ما يلقاوش باسمهم هما، يلقاوه بالاسم الاول تاع الانسان اللي كان حمل هذيك الجنسيه. دونك هذه سي سكون ابل لو باترونيم. عندكم بار نون دو ناتوراليزاسيون، واحد نقولو نقمتو قدور il se naturalise. دونك سكي في الديكري راح يجيب باسم قدور. تقدر تفتش بالاسامي، تقدر تفتش بار نون دوريجين و نون دو نيسانس هذه تبع لي فام. يعني وحده اليوم نقمتها نقولو مثلا بوكحيل وزوجت دات واحد نقمتو نقولو كازات. دونك اوتوماتيكمون كي ديرو التفتيش تاع الاسم ما يفو با تفتشو باسم المدام تاعها، لازم تفتشو باسم لو نون دو جون في. التفتيش تاني يصلح مثلا بار دات دو نيسونس، نقولو ناس اللي زادو لو 1 جانفيي نقولو 1900. كي دير التفتيش عبر اللوجيسيال هذا واش راح يعطيلك القايمة كاملة تاع الناس اللي زادو في هذاك النهار وتحصلوا على ان ديكري دو ناسيوناليتي. كاين ناس ثاني لو ديكري تقدر تلقاه بالمكان اللي زاد فيه. كي تروح لهنا بالمكان اللي زاد فيه، مثلا زاد في بويرة، كليكي يعطيلك القائمة تاع الناس اللي زادو كمل في بويرة. تفتش في القائمة هذيك، لا لقيت الاسم تاعو مبروك، ما لقيتش ما كانش. تسمى في حالة وين تفوت على هادو كامل وما تلقاش، تسمى التفتيش تاع فرنسا فض ما بقاش. دونك هذه نحيت لا سكون ابل لا ريشيرش نيميريك. لا ريشيرش نيميريك كيما تلقاهاش لهنا، ما كان لا تكسر راسك في فيلاي ولا تروح البي ان اف ولا تروح الجاليكا ولا تروح. ولكن كاين مشكل، التفتيش هذا غير كافي. هذا يكون تفتيش نقولوا مثلا 90% اللي عندهم تلقاهم في هذا لو سي دي هذا. بقات اون كاتيجوري تاع الناس اللي عندهم لي ديكري هادو كيفاش تفكرهم.
عندك 3 ادريس، عندك لادريس تاع نونت، وعندك تاع المينيستير دو لانتيريور، وعندك تاع لي زارشيف ناسيونال تاع بيرفيت. واش الحكايه تبعت لهم 3 براويط. تاع نونت يقعدوا لك ساعات حتى لشهرين يجاوبوك. تاع لا دوموند لو كادا يقولوا لها، تكتب au ministère de l'intérieur قال لك انا بغيت انا الديكري تاع جدي. بون باش يعطيولك ديكري تاع جدك ما يمدوهم لك شكاك فيها ملف يقول لك جيب لنا النقمه تاع جدك وجيب لنا النقمه تاع اللي تابع لجدك زايد النقمه تاعك. هذه على واش يطلبوها؟ باش يحدوا، باش يعرفوا باللي صح، باللي انت ولا انتي راكم تابعين الانسان هذا اللي راكم تطلبوا الورقه تاعو، باسكو على بالهم باللي رايحين تطلبوا بها الجنسيه. زايد يطلبوا عليك لا كوبي ريكتو فيرسو بطاقه التعريف، كوبي ريكتو فيرسو دو لا كارت ديدونتيتي. زايد زيدوا لهم اون لتر اكسبليكاتيف، وفي لا لتر اكسبليكاتيف هذيك لازم تفهمهم مليح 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 على واش يعني راك داير في راسك باللي الانسان هذا يعني كاش ما كان دي زانديكاسيون، وتفهموهم باللي تحتاجوا الورقه هذه على اساس vous êtes française وكلش vous souhaitez faire une demande de CNF. دونك في هذا الموضوع هذا ما يعكسوكش. كي تمدي لهم نقامي صحاح ونقامي اللي يثبتوا باللي هذا الانسان هذا سي طون بارون، باللي هو بن عمك، باللي يكون عمك ولا بلوتو يكون باباك ولا يكون خو باباك، و ليسونسيال على حساب لي جينيراسيون، بلوس لا كوبي دو لا كارت ديدونتيتي ريكتو فيرسو، plus une demande manuscrite, plus la légalisation de signature. Légalisation de signature تاعك انت وين ديرها؟ سواء ديرها عند النوتير، سواء ديرها في البلديه بالفرنساويه. او كي يدير لك الكاشي، يدير لك الكاشي فالابل اونيكمون ا ليترونجي، ماهوش يدير لك كاشي بالعربيه ويقول لك تفضل روح، لازم يدير لك لا مونسيون هذيك. دونك بربي ان شاء الله تحت لا فيديو هذه واش رايحين تلقاو؟ رايحين تلقاو نعطي لكم لادريس تاع نونت وين تكتبوا، نعطي لكم لادريس تاع المينيستير دو لانتيريور وين تبعثوا لي دوسيي تاعكم، نزيد نوضح لكم واش من الورق اللي لازم تدزوهم، نزيد نعطي لكم لادريس تاع بيرفيت كيفاش تكتبوا لهم، وكل درك ندير لكم دي موديل كامل. هذا كل اي كاتب عمومي يقدر يديرها. واش كاين الكتابه في بعض الاحوال اللي كي يديروا البروات تاعهم الجواب ساعات يجي ساعات ما يجيش، ساعات يجاوبوهم جواب سلبي. على واش؟ خاطر ماش على بالهمش كيفاش الدوسيي لازم يكون متكون. هذا كي دير الطلب عبر الكادا مثلا ولا تبعث اون ادمينستراسيون ويطلبوا منك il faut prouver l'affiliation باللي صح راك تابع الانسان هذا. ce sont des documents qui ne sont communicables qu'aux ayants droit. يقول لك حنا الورق هذو نبعثوهم غير لي زيون دروا، بل انتم لازم تبعثوا لهم ورق لي يبينوا باللي راكم ايون دروا. علاش؟ خاطر ماش نهار الملف تاعك كي يوصل تما رايحين يديروا له جلسه سا با سون كوميسيون، ما كومش غير نتوما اللي راكم تطلبوا الوثائق هادو، كل نهار يدرسوا بين 100 150 ملف تاع الناس اللي مديرين الطلبات هادو. خاطر الطلبات هادو راهم يجيو من العالم كامل. تفوت على يد اللجنه هذيك كي يكون دوسيي تاعك معدول فيها نقامي، فيها لا بروف دو لافيلياسيون، فيها لا كوبي دو لا بيس ديدونتيتي، فيها لا ليغاليزاسيون دو سيناتور، يبعثوا لك عادي. وكيبعثوها لك على يد القنصليه. واحد ما يكذب عليك يقول لك انا نجيب لك الديكري اوريجينال من فرنسا تمدي له صور في الامان، هذه سي اون اسكروكري. راح يديلك صور في الباطل ومن بعد يخليك شهرين 3 4 الاخر خلاص كي تبدا يتكسري له راسو. واش راح يقول لك؟ راح يقول لك لازم ديري التفتيش في الجزائر، ما ديريش في فرنسا. لو كان ما جاش اسكرو العبد هذا، احنا مادام رانا نفتشوا على جوجمون بون عيطت لي قلت لي نحتاج ديكري، احنا الديكري في فرنسا وقت نفتشوا عليه، نفتشوا على الديكري في فرنسا في حالة وين الديكري هذا ما يكونش موجود في الجزائر.
كي ديروا التفتيش لهنا في الجزائر باللي خلاص ما بقاتش فيها التفتيش، ما كانش، ما لقيتوش. درتو الطلب لوكيل الدولة، طلب بسيط، واللي يقول لكم باللي ممنوع ويكذب عليكم ثاني. اي واحد فيكم يقدر يتصل بوكيل الدولة يكتب له بريه، قال لك انا نحوس على الاخر النقمه تاع جدي في لو ريجيست ماتريس ولا لو جوجمون دادميسيون على ناسيوناليتي فرونسيز. هذه داخله في الدستور تاعنا، من حقكم باش تطلبوها على يد وكيل الدوله. واش كاين؟ كي ديروا الطلب، ديروا الطلب بطريقه قانونيه. زايد في حالة وين ما تعرفوش، ما كونش مديرين نقولوا مثلا ثقه في الاخر، ما تخليوش واحد يجي يدبر عليكم يقول لك انا عندي لافوكا تاعي روحوا عنده. علاش؟ لا كنتي راكي ساكنه في تيزي وزو والدار الشرع مقابلاتك ويجيو لي زيسكرو يدبروا عليك يقول لك حنا نعرفوا لي زافوكا، ما كانش لي زافوكا هادو اللي يعرفوهم سي دي كومبليس. هذاك يسرق ويكذب وهذا ثاني كيف يسرق ويكذب. وعلى واش مديرين لي زافوكا صحابهم؟ ما يقدرش يقول لك روح دير افوكا وجيب الورقه تاعك، يدبر عليك يقول لك اروح نعطي لك لافوكا تاعي. علاش؟ خاطر ماش لافوكا تاعو هو، غدوه كي تروحي عنده تمدي له صوارد على اساس باش يفتش لك على الريح، خاطر ما يدير لك لا تفتيش لا عمي عليه، ويحكم عليك الصوارد 6 ملايين 7 ملايين، كان اللي يطلب حتى 10 ملايين، ويبقى يدور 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 نهار يعاود تكسري له راسو ويقول لك راني ما لقيتش. حتى ولو كان تروحي تشكي به ما عندك ما ديري له، خاطر ماش افوكا. ولا كان شكيتي بالاول هذاك اللي دار لك التفتيش في فرنسا، زعما اللي دار لك التفتيش في فرنسا لافوكا هذا اللي تعمل معاك انت يحمي روحو بك انت، تسمى شغل انت ولا انت كي يقول لك عندي لافوكا تاعي روح شوف لافوكا هذا يدير لك الخدمه هذه، هو على واش؟ باش يحمي روحو، مش باش يحميكم نتوما في هاد الحاجه ماكمش من محميين. دونك اللي يحب يدير التفتيش في الجزائر درك نحط لكم هنا في لا فيديو هادي، تحت لا فيديو في الكومونتير، اللي يحب يشوف لي زادريس وين لازم يكتب بالفرنسا يقدر يديرها. اللي يحب يدير لا ريشيرش نيميريك تطلب 48 ساعه، كان وقت تقعد حتى 8 ايام 10 ايام، صاغيف ساعات يكون ان بوغ انفورماتيك، ساعات كل واحد كيفاش. المهم هي راهي ما تفوتش 10 ايام، راهي تسقم لكم 40 يورو. نتوما كيفاش؟ انا قالوا لي بلي الجزائريين يشتيو الغلا، هذه اللي دخت فيها انا نشوف كي نلقى ان سيرفيس، نلقى العسل حر يتباع ب 40 يورو، ونلقى حاجه ما تتكلش تتباع ب 3000 يورو، كيفاش نروح انا نخير 3000 يورو على اساس كي عاد غاليه زعما محسوب خير من البورخه؟ هذه عقليه هذه نحيوها من راسكم. سوني با اون كيستيون دو بري. كيما كان واحد يحكي لي قال لي اسمع قال لي انت مادام نتوما في فرنسا راكم تخدموا بورخ تاع 10 20 30 40 يورو، راهم يشوفوا فيكم سي با سيريو. قالك لهنا يحتاجوا واحد يعطيهم ضربه مليحه للدماغ باش يفهم. دونك لا كان بغيت تخدم على روحك، هذه هي عقليه البلاد. ما تقولوش 40 يورو، اضرب من 400 يورو وطلع. ولا كان سمعت هضره باللي الناس هم يديروا التفتيش 1500 يورو باش تغلبهم لازم انت تطلب 3000. علاش؟ كي تطلب انت 3000 يورو انت راك تشوف فيها راهي بزاف 3000 يورو، بس عتوعناه لهنا في الجزائر. واش كيما يخمم يقول كيفاش هذا الاخر طلب 1500 وهذا طلب 3000؟ واه مول 3000 وقيلا حاجه صحيحه، لو كان ما جات صحيحه ما يقولش 3000 يورو. ناس يطلب 3000 يورو ولا 1500 يورو خاطر مش حافظين العقليه تاعكم، على بالهم باللي الناس ما تخممش. ناس ما عادش كيما بكري. احنا في وقتنا كانوا الجزائريين بيلانك تسمى متحكم على 2 لغات، بالفرنساويه بالعربيه. اليوم الله غالب، اليوم جينيراسيون جديده هذه اللي جات يتحدثوا بالفرنسي كل بالعربيه، ما كانش اللي يفهم الفرنسي. حتى ولو كان اللي دار الباك تاعو يروح باش يقرا طبيب ولا يقرا جونيور ولا حاجه، قليل وين تلقى واحد اللي يفهم الفرنسي. نحير انا كيفاش منين يجيبوا في الدبلومات هادو ويجيو هادو اللي راهم يديروا في الاخر
اللي بريزونتيو في رواحهم يقول لك انا مثلا انني تابع لي زافوكا، واحد يقول لك انا تابع لا ليغ فرونسيز، انا تابع هكا، انا تابع هكا. شوفوا يا جماعه، برك انا من التمسخير تاعكم. انسان اللي يقدم روحه باللي هاي المهنه تاعي لازم يقدم لي ريفيرونس تاعو. انا غدوه عندي اون افوكات نخدم معاها، نقول لكم انا نعرف افوكات في فرنسا، بون هذيك لافوكات اوتوماتيكمون راح نبدلك لو نون لو برينون، نعطيلك لادريس تاعها، نيميرو التليفون تاعها، تروح تفيريفي في الانترنت تلقاها مسجله او بارو دو باري وكلش من هنا، وتلقى السوابق تاعها. الناس ما على بالهمش باللي دركاهم ولاو يحطوا لهم السوابق. تلقى لافوكات هذه شحال من وقتها شو هي افوكات، واش التخصيص تاعها، واش خدمت، قداش نافير فاتوا على يدها، البورسونتاج التنجح تاعها. باسكو كان دي زافوكات تلقاهم مسجلين في فرنسا ومن بعد كي تخش له في الاخر في السوابق تاعو تلقى مثلا فاتوا 200 قضيه على يده واحد ما ربحها. راح ديرو انت؟ ما ديروش. وتطيح في واحد تلقى مثلا فاتوا على يده 1000 قضيه لي 1000 كا هادو، وتلقى في 1000 قضيه ربح منها 920. سا سي ان بون بورسونتاج. دونك يعني هادو المعلومات حاجه زايده. انا اللي بغيت نعت لكم برك هاد الفكره هادي تاع لي ناتوراليزاسيون. دونك عندكم لو شوا دو مود دو سيليكسيون، با باترونيم، با نون دو ناتوراليزاسيون، با نون دو نيسونس وكلش. واش كاين شي اللي راح نعته لكم اليوم سي جوست ان اكستري برك، ان اكستري سجلناه وغرافيناه سور سي دي وكلش، بصح لوريجينال موش موجود عندي. لهنا عندي قطعه برك، عندي بالك واحد 5%. نعت لكم مثلا خيروا واحد جو نسي با. انا دونك راني قاعد نخمم يا ربي واش من الاسم راح ندير مثلا. بون واش الاسامي اللي موجودين بزاف، نان اكزومبل في بلايد القبائل. ها راح نديرو التفتيش بالنقمه. بون النقمه اللي راح نخيرها اليوم راح نخير بار نون دو ناتوراليزاسيون. انكليكي هنا اوب خرج لي نون ريشيرشي. واش راح نكتب؟ نخير مثلا ايت. فوالا ايت نقمه، ونكليكي هنا اوب ها واش خرج لي. ايت، ايت دير، ايت ودا، ايت داود، ايت جودي، حمدوش، حملات، قاسي، سعده، بالكسام، عبد السلام اكسيتيرا اكسيتيرا. واش ندير؟ نسيليكسيوني كلش، ما نطلق حتى واحد منهم باش نجيب لكم لا ليست كومبليت تاع لي ايت، ونقول اكزيكوتي. كي نخرج اكزيكوتي ها واش تخرج لي. فوالا شحال صفحه؟ صفحه واحده. اول واحد باسم ايت، هذا واحد من الناس اتصل بيا واحد الوقت من تيزي وزو، اتصلت بيا واحد المراه طلبت عليا الديكري تاع علي براهام موحد. هذا حتى ولو كان كي تروحوا في فيلاي تلقاوه، بصح الورقه هذه هي غير كافيه. غدوه انسان كي يروح يدير لا دوموند، خلي نخرجها لكم الساعه باش تشوفوها مليح. بون حنا واش نديرو لهنا؟ اون فا امبريمي توت لي فيش، فيش انديفيدويل سون ابياج، حنا نديروها ابيي، ليست دي فيش ابيي. لونسي لامبرسيون بون نحطو لهنا ايت ا اي تي، ونديروها او فورما بي دي اف. فوالا هاني قاعد نشارجي فيها درك. نصبرو برك كلكو سكوند راهي ما تطولش. دونك هذه بالنسبه للتفتيش. فوالا سايي اوب هاي خرجت لهنا. دونك واش عندنا؟ عندنا لا ليست دو تو لي ايت اللي راهم حاملين الجنسيه فرنساويه. دونك كان تلقاو اخرين راهم تلقاو اخرين من فرنسا، تلقاو اخرين من طليان اللي عندهم حتى هما النقمه تاع ايت، وتلقاو اخرين من الجزائر، قسنطينه، بوجديرون، دوار بني منقلات، سي دون لا ريجيون دالجي، برج بوعريريج، امالو، اقبو. دونك هذوك كل ايت قاسي، ايت يدير اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك عندكم اون بروميير باج، عندكم اون دوزيام باج، عندكم اون تروازيام باج،
هادو كل موجودين. دونك كي يجيكم واحد ان اكريفان مثلا يقول لك ها لا ريفيرونس تاعك انت كيما هذه لهنا مثلا 1526 تيري 26 هذه لا ريفيرونس تاع جورنال اوفيسيال. كي يجيبوا لكم دي ديكري يقول لك اني لقيت لك الديكري تاع جدك. حنا كي نهزو لا ريفيرونس هذه 1526 تيري 26 بون هنا واش راهي تقول؟ راهي تقول باللي مستفادين بها زوج من الناس، واحد يقولوا له آية الحاج وواحد آية الحاج أحمد، هم بلي دات دو نيسونس وين زايدين، واحد في توجا وواحد في بجاية. لا دات اللي داروا فيها لا ناتوراليزاسيون تاعهم 26 جانفيي 1926 في فرد نهار داو ان ديكري دادميسيون، هم مكتوب بلي ادي ام معنى تاعها ادميسيون، او اف اف هذه يسموها سي ليفي كوليكتيف. اي ار او اي ما خرجتليش لهنا، ار او اي هي تابع شغل ريانتيغراسيون. استنى تركش من نلقاكم وحده ريانتيغراسيون لهنا. فوالا ار او فوالا لهنا ار او اي. ار او اي هذه المعنى تاعها ريانتيغراسيون، ا دي ام المعنى تاعها ادميسيون، ان ا تي المعنى تاعها ناتوراليزاسيون، او اف اف المعنى تاعها افي كوليكتيف. سما الانسان هذا عنده باباه دا الجنسيه هو كان صغير اوتوماتيكمون يعطيوه باريفي كوليكتيف. فوالا دونك عندكم لي تيب دو ناتوراليزاسيون، عندكم لو جورنال اوفيسيال، عندكم التاريخ واش من نهار تورز، عندك والمكان اللي زاد فيه، النهار اللي زاد فيه، والاسم تاعو الحقيقي هذا اللي قاعد يستعمل فيه، ولا كان في حالة تكون امرأة يحطوا له نون ديسونس تاعها كيما هذه دات الجنسية باسم دايتا، بس على الاسم الأصلي تاعها قبل ما تتزوج كانت فامبريني. دونك هذا التفتيش هذا اللي قاعدين يبرحوا به ب 1500 يورو، هذه انا نقولها لكم سي اون اسكروكري. راح يدير لكم 1500 يورو، راح نديو لكم 1500 يلوحها في جيبو، ما يدير لك حتى التفتيش، راح يخسر عليك زوز ولا براوات، يعيط لصحابهم فرنسا قال لك يبعثهم يكتبهم هو بار انترنت يبريميوهم لتما وتجيكم على يد البريد عادي باللي لي ريشيرش افيكتوي نون دوني اوكان ريزولتا. نتوما ديروا كونفيونس في العبد. وكاين تفتيش اللي تندار على يد عبر نقولوا مثلا الاداره هذيك سهله، واش راح 4 براوات يسقموا لك 100 400 الف، وانت دير الطلب تاعك ومهني. ما دار ولي يقول لك ندير لك افوكا على التفتيش، وين صرات هذه؟ عمرها ما صرات. وكي تحبوا ديروا التفتيش هنا في الجزائر ما تشوفوش لي زافوكا يقول لك روحي ديري افوكا ولا الافوكا هذا ومتخص، هذه راهي كذبه. حنا رانا عارفين لي زافوكا تاع الجزائر كامله، اي واحد يحتاج ورقه من دار الشرع تروح تشوف افوكا اللي تعرفو انت. انا لي زافوكا اللي نعرفهم في الجزائر اللي يديروا التفتيش ويديروا الطلب لوكيل الدوله باش يخرج نقبه ولا يدير تصحيح وضعيه يعني بارابور ليتا سيفيل ولا حاجه اخرى، حنا عندنا جماعه لهنا يخدموا فيهم بزوج ملايين. سمعت اخويا ولا اختي كي تحبوا ديروا التصحيح شوفوا افوكا تاع الجزائر اللي تعرفيه انت، ما تشوفوش افوكا تاع لي زيسكرو هذو. هذه اللي نقولها لكم. واللي يحب يدير التفتيش مع الخارج انا راح نعطي لكم كاد ادريس بوستال تكتبوا لهم ويديروا لكم التفتيش ويرجعوا لكم الجواب. واش راح تخسر؟ راح تخسر حق بريه. وكان تفتيش نيميريك نقدر ثاني نوجهك مباشره كيما راك تشوف لا ريشيرش هذه. هذا شغل سي ان اكزومبل. هادو اللي يديروها لكم في فرنسا ناس اللي كانوا يخدموا بكري في لادمينستراسيون، اليوم مديان لونتريت مديرينها شغل باستون. واش راح يطلب عليك؟ لا كثر يقول لك اعطيني 40 يورو. وين راه المشكل؟ اما خير تمدها قاوري اللي يخدم في الاداره تاع فرنسا ومتخصص بهذا الشيء ب 40 يورو، ولا تجي تتمد 1500 يورو للمكملين هذو اللي يرشحوا رواحهم دي دكتور اون دروا من هنا، هو اللي الاسم تاعو بالفرنساويه ما يعرفش يكتبوا. نعتوا لي برك ناس هذو اللي راهم اون لين، لو كان تجيبوا لي واحد برك اللي يقدر يقابلني ويهضر معايا بالفرنساويه قد في اطار القوانين تاع فرنسا هاني غلط.
أنا نعرف la nationalité française, il faut être un crack en langue française, il faut savoir comment convaincre les juges. يعرف إنسان كيف يحكي معهم في التليفون، يعرف كيفاش يقنعهم، يعرف كيفاش يصحبهم، يعرف كيفاش يضحكهم. يجيب الو وي بونجور مسيو منا انا شفت ساعات كاين ناس يهضر في التليفون يجاوبوهم من الخارج بالخشنيه، يقولوا مسيو فو مفيت بيرد مون طون، ويعاود يكروشي عليه على ما يعرفش يهضر. وهذو لهنا اللي هم قاعدين يحبوا هما حاصلين في رواحهم ما يعرفوش اللغه الفرنسويه، ودركا خاطر ماش نتوما لقاوكم ناقصين في هذا لو دومين تاع الفرونسي. سما تهنا هو قالك المزيه اللي ماهمش يكلموا فيا باللغه الفرنسويه، خاطر ما كي يكلموه باللغه الفرنسويه تمثم يبانوا النواقص تاعو. وكي يعطي لكم معلومات في الانترنت، انا واحد من الناس كي نعطي لك معلومه ما نجبدلكش ورقه هكا فولونت ونعتها لك. هذا اللي راكم تشوفوا فيه لهنا هذه تبع اللوجيسيال تاع فرنسا، logiciel بالcopyright تاعو. Votre nom dans l'histoire, les naturalisations entre 1900 et 1960 درنا لا سيليكسيون، فتشنا على النقمه تاع ايد ها واش خرج. وماشي غير هو، كان بزاف اللي يسالوا لهنا في الجزائر حوالي واحد enfin les anciens listes كانوا 3000 برك، بصح مع لا ميزا جور تاع 2020 ولاو ظهروا 7000. علاش؟ خاطر ما كان بزاف جماعه اللي عندهم لي جوجمون في الجزائر بصح ماهمش مديكلاريين في فرنسا، ولاو واش يديروا. ونقولوا مثلا رحت انت العداله ولقيت جوجمون تاعك، تروح باش دير بها دوموند دو سي ان اف يعكسوك، يقولوا لك جوجمون تاعك ما يقبلوهش ومنا، تقول له انت على ما يقبلوش جوجمون تاعك؟ يقول لك لازم تسجلوا في فرنسا. هذا التسجيل في فرنسا ثاني راهي كذبه، سي ان سوبر غرو مونسونج. ونعطي لكم البيان. je vais venir ici. Bon, attendez voir où se trouve ce document. وراني درتها لكم en ligne. voilà. هاي مكتوبه بالفرنساويه بصح درك نحاول نترجمها بالعربيه. يقول لك français de statut civil de droit commun، القور تاع لو دروا كومان. قال لك واش يقول قانون بالنسبه للورق اللي تخدموا في الجزائر وما كانش الدوبل تاعهم في فرنسا. قال لك كان قداش واحد اللي جابوا الورق هادو وكي يقدموهم لفرنسا يديروا لهم مشاكل، يطلبوا عليهم ورق دوريجين، ورق دوريجين هادو ماهمش موجودين. كي تروحوا للعداله، العداله مش راح يقطع لك الورقه من الصفحات تاع الريجيستر ويقول لك هاك اعطي لهم الاوريجينال. واش راح يعطي لك؟ هو يعطي لك اون كوبي سيرتيفيي كونفورم. مالا قبل 2018 ما كانوش يقبلوهم، على هذيك صراو مشاكل كبار. بصح دركا واش كاتبين لهنا؟ دركا نكبر لكم الكتيبه. alors واش يقول لهنا؟ pour les ressortissants de nationalité algérienne dont les ascendants étaient devenus français de statut civil de droit commun avant l'indépendance de l'Algérie. Le jugement du tribunal de grande instance de Paris rendu le 13 juillet 2018 sera intéressant. لهنا خرج حكم من باريس في 13 جويي 2018. وهذا لو جوجمون هذا واش يقول؟ هذا جوج، هذا موش لي زيسكرو هادو اللي يهضروا لكم في لي فيديو يقولوا لكم باللي هذه ما تصلحش وهذه تصلح ومنا. انا راني كي نهضر معكم الهضره اللي نهضرها من حقك باش تقول لي منين جبت الهضره هذه. ما نقولها لكش بالفم، انا نعتها لك هاي قدامك كومون دي نوار سور بلون. قال لك مرأة بغات تطلب الجنسيه، جدها عطاولو سكون ابل il a été admis en qualité de citoyen. وين؟ على يد محكمه بريمير انستونس في عام 2920. سما عنده لو ستاتيو سيفيل دو دروا كومان، بصح كي بعث الورقه تاعو او سيرفيس دو لا ناسيوناليتي او بول دو لا ناسيوناليتي ما قبلوهالوش. قالوا الورقه هذه فيها الشك تاع الترافيك، احنا ما نقبلوهمش الورق هادو. طلبوا عليه علاش؟ واش بعثت لهم
copie certifiée conforme, copie dactylographiée délivrée par les autorités algériennes. Mais là ولا الاخر لو بول de la nationalité واش عاد يطلب؟ قالك حنا نحبوا لا ديسيزيون اوتنتيك تاع القبر. من المستحيل. ما لا على جال المشكل هذا المحكمة باريس خرجوا قرار le 13 juillet 2018 وكاتبين au terme de l'article 1er de l'ordonnance du 21 juillet 1962 بعد ساعة ولا مادة 32-1 du code civil, les Français de statut civil de droit commun domiciliés en Algérie à la date de l'annonce officielle des résultats du scrutin d'autodétermination, c'est-à-dire le 3 juillet 1962, ont conservé de plein droit la nationalité française, etc. etc. Mais là, قالك صح من جهة يقولك لازم نتوما لازم تبروفيو باللي جدكم هذا عنده لو ستاتيو سيفيل دو دروا كومان. وقال لك لو كان ما يكون الجوجمون هذا ما يمدولكش، وداروا السبه على اساس باللي لي زارشيف هادو ما طلعوش لفرنسا بقاو في الجزائر. قالك ما نقدروش حنا نقولوا لا نطلبوا منها حاجه اللي ما تقدرش تجيبها لا ديسيزيون اوتنتيك. قالك اون نو بو با روبروشي. قالك استعرفوا باللي صح باللي قادر يكون عنده الجنسيه بصح ما عندوش البرقه. سي بور سيت ريزون قال لك خرج حكم يقولك pour ce qui est de la condition tenant à la preuve du lien de filiation قال لك لو تريبيونال حكم باللي نقدروا نديروها au moyen d'acte algérien. قال لك l'absence d'acte d'état civil européen ne contrevenant pas à la preuve du statut civil de droit commun. Donc الانسان كي تجيبوا له الجوجمون هذا وتروحوا له في البيرو تاعو يقول لكم الجوجمون تاعك موش فالابل. انا لازم نجيب لك الديكري من فرنسا، لازم تسجلوا في فرنسا. تقول له انت معليش هذيك هي نيتك راك مدير فيها ثقه، تقول له سجله لي. يقول لك ملي يقول لك انا ما نقدرش لازم لافوكا. هما دائما يغطي روحو بلي زافوكا يا خوتي هذوك كله طبلايط. اما دركا عندي شحال عندي حوالي واحد شهر وانا نحارب يعني هاد لي زيسكروكري هادو، واني مدار عليه هادي فيديو ونهضر يعني بالقوانين، نهضر لكم يعني بالاخر كيف يقولوا له، نهضر لكم يعني افيك دي بروف كيما اللوجيسيال هذا اني ما خلقتوش من راسي، هذا اللوجيسيال تاع الخارج. اسمع كيما مثلا الدات دو ناتوراليزاسيون، نجيبو ان اكزومبل مثلا انسان زايد لو 25 حنا نديرو بون باغ دات دو ناتوراليزاسيون باغ دات دو نيسونس، نقولو مثلا الناس اللي زادو مثلا 25 جوان نقولو مثلا 1945 فوالا، حنا نديروها هكاك 25 جوان 1945. اوب لهنا يعطي لك العدد مثلا فوالا. دركي هاو قاعد يشارجي شحال عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. عندنا 13 واحد اللي داو لا ناسيوناليتي فرونسيز ولا دات دو نيسونس تاعهم لو 25 جوان 1945. واحد يقولوا له برينون سيمون ميشيل ديوفيانا ماريا هيلين لوي روني بالديلي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك لوجيسيال هذا ما خدمتوش انا ولا خدموه على برا دي بريفي. هذا اللوجيسيال هذا تابع بيرفيت وتابع نونت. القائمة اللي فيها فايتة 150,000 اسم، والاسامي هادو فيهم لي زيتاليان، فيهم لي زالجيريان، فيهم لي ماروكان. انا لقينا دي ديكري تاع توانسة، لقينا دي ديكري تاع لي سينيغالي، لقينا دي ديكري تاع مدغاسكار. هادو اللي راكم تلقاوهم لهنا موجودين في اليوتيوب ولا موجودين نقولوا في فيسبوك. هادو لي سكروكري تاعهم خاصة للجزائر، ما يقدرش يتعامل مع الدول الاخرين. احنا في فرنسا رانا نتعاملوا مع العالم كامل. اليوم راني دو باساج في بلادكم، راني ما بقاتليش واحد 2 موا ولا 3 موا بصح انا ما على باليش باللي كانوا صايرين المشاكل هادو في الجزائر. هذا هو الشيء اللي خلاني
درت لكم كلكو فيديو راهم موجودين وماهيش حاجه يعني منظمه، خاطر مانيش انسان سبيسياليست دي فيديو ولا سبيسياليست دو تبلعيط ولا سبيسياليست دو. دونك باش نكمل لكم لا فيديو هذه. اول حاجه الديكري 1500 اورو سا نيكزيست با، الاخر فيهم سي 40 اورو. تفتيش تاع الديكري في الجزائر تقدر تشوف لافوكا اللي تعرفو انت، صاحبك يقدر يكون صاحبك، قادر يكون ساكن في جهه اخرى، قادر يكون بن عمك، قادر يكون الاخر لو كوزان لو فرونجان لو فوازان. تروحي عنده تفهميه قولي له فوالا عندي جدي شكيت فيه عنده جوجمون في العداله بصح ما حبوش يمدوه لي، كيفاش ندير؟ يقول لك سهله، يدير لك اون دوموند على يدو كيلتونا، يروح هو يدير لك تفتيش. بكداش تقام لك 2 ملاين، 2 ملاين ما فيهاش، وقدر تطيحي في واحد الناس ملاح يقول لك مليون تكفي هاتي بركا وما كان والو، خاطر ما واش راح يخسر عليك، راح يخسر عليك اون روكيت تاع مليون. قادر كاتب عمومي يديرها لك، هذه حاجه سهله، يحسبها لك ب100 ولا 150 الف وانت تهنيتي. تروحوا نتوما عند نيسكرو وتقولوا له نعت لي افوكا، راح ينعت لك افوكا يخدم قد هو راح ينعت لك غير لي سكرو وخوه. هذه هي اخويا. دونك ان شاء الله هاني قلت لكم عندي الايميل تاعي schengen.consultation@gmail.com. اي واحد عنده مشكل في راسو، اي واحد عنده شك في الخدمه هذه تاع ريشيرش دو ديكري 1500 اورو تاع كيما كي تعيطوا لينا في التليفون. ها انا جو سوي ديفونسور دي دروا، هاني قادر من غدوه نطلع للجزائر ونجبد لا كاليتي تاعي ونروح نشوف ان افوكا نيمبورت لوكال، نتفاهم انا وياه. قال لك خويا نحتاج البيرو تاعك، راهم جايين الناس يحكيو معايا، سلف لي البيرو تاعك على نهار نعطيلك مليون ولا 2. لافوكا هذا راح يقول لا يخليه ينستالي روحو، يخير بيرو يكون باهي يكونوا فيها لي فوطوي هذوك الملاح من هنا، باش كي تجي داخل انت يضرب فيها كوستيم كرافات تخش عنده ما يشبعكش هضره، يقعد 10 دقائق وهو بلا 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 بلا, بلا ما يعطيلك حتى نتيجه. ولا كان عطالك جواب راح يعطيلك جواب باش يلوحك على نيفك، الجواب تاعو مربوط اعطيني بلا ما نعطيلك. داكور؟ دونك اللي يحب يدير لا كونسلطاسيون يتصل بيا بار ايميل سي غراتوي. اللي يحب نقولوا مثلا يدير تفتيش في فرنسا، حنا رانا نتعاملوا مع الناس اللي كانوا يخدموا في لي زارشيف. ناس هادو اليوم راهم داو لونطريت، ناس كبار كيما انا فايتين 60 سنه ماهمش بالعطيه وعلى بالهم كيف ماشيه الامور، وهما ماذا بيهم سي دي سبيسياليست سي دي اكسبير كي سون على روتريت، كي يلقى مصروفه 40 اورو هذيك يروح يشري بها قرعه شراب. هذاك كيف يفوت النهار تاعو، ماهيش حاجه 40 اورو عندهم هما 40 اورو يخلص بها القهوه تاعو برك، هذا ما كان سما شغله يخدم لك ولا كيما قال لك دي بتي فري سي اون سوم سيمبوليك. بصح عمرو بالعمر ما يقول لك اعطي لي انا 1500 اورو 1500 اورو كي انا نقولها لكم انا 1500 اورو كي يطلبوها غير الانسان الجبري. دونك الانسان اللي قبل باش يمد 1500 اورو على جال لا ريشيرش ديكري بالنسبه لي انا والجبري ويستاهل يتكلح، خاطر مش كيفاش ما صراتش هذه. والانسان عندي ورقه يدبر عليا يقول لي راني ما لقيتلكش الورقه تاعك في الخارج ماهيش موجوده بدون بيان، ويزيد يقول لي اوكي افوكا درك ندزك عنده باش يدير لك تفتيش في الجزائر. كيف راكم ديرهم فيه ثقه؟ علاه غير هو اللي يعرف لي زافوكا في الجزائر، نعتو لي جزائري اللي ما عندوش صاحبو افوكا، جزائريين كمان يعرفوا لي زافوكا. بصح باش يقول لك عندي دي كوبان دو فغي افوكا فرونسي كوم باغ اكزومبل سيسيل كوم باغ اكزومبل فرانسواز كوم باغ اكزومبل، هما لي زافوكا تاعهم اللي يعرفوهم في فرنسا يعرفوا غير محمد وفريد وفلان وفلان وفلان، ولي زافوكا هادو دو سيركونستانس اللي قاعدين تما تلقاي واحد مثلا متخصص في العقار وخدام في فرنسا يدخل روحو في حاجه
خاطر ما لي زافوكا عندهم لي سبيسياليتي، ولو كان ما تلقاش الاسم تاعو في الانترنت بلي لا سبيسياليتي تاعو دروا دو لا ناسيوناليتي، وتزيد فيريفي السوابق تاعو. اي المهم واش نقول لكم هذه الكلمه الاخرى، اي حاجه ما فهمتوهاش راني هنا. Vous pouvez me consulter gratuitement, il n'y a aucun souci. عيطولي je ne sais pas l'essentiel. أنا نشبعكم هضرة، نبرد لكم قلوبكم، نعطي لكم دي رونسينيومون. اللي ما عندوش معليش، لكن مرة على مرة 10 من الناس من هنا نقدر أنا نضغط على الناس هادو. قالك ولدي هذا احنا بغينا نديرو التفتيش هكا تيتر كورتوا، نديروها له بلاش خير من ما يدي الاخر 1500 يورو. وكي نقول لكم الوقت اللي توصلوا عندي انا ودرت لكم انا التفتيش سوا بالكتيبه سوا بار لوجيسيال، كي نقول لكم ما كانش سكو ما كانش، ما تبقاوش تروحوا عند لي زيسكرو هادو يقولوا لكم واش يعرف هذاك، ارواح كاين حل. وضح لي الحل تاعك اخويا، كيفاش دير وشكون كيف راح دير لي الحل هذا؟ كاين اون كوليكسيون مدرقه على الفرونسيس، وعندك انت العنوان تاعها تروح تحل الباب وتجبد لي الديكري تاعي. Donc mes chers auditeurs, j'espère que j'ai pas trop exagéré aujourd'hui. خاطر ما هو الحق لا فيديو هذه نورمالمون ما تفوتش 10 مينوت، نجيكم يعني الرسمي قالك ها واش دير ها واش دير ها واش دير ها واش دير، ولكن يعني خليت روحي طولت باش نهضر معكم اليوم على الموضوع هذا. خاطر ما الجزائريين حنا عندنا كيما لي تراديسيون تاعنا، كي نجيو نحكيو حاجه عمرنا بالعمر ما نجيو الموضوع مباشره كيما يديروا الكور. قالك اليوم جيتك على مشكل تاع جنسيه، قبل ما نحكي لك على المشكل تاعي السلام عليكم، السلام راني نعيط لك من تيزي وزو خيار الناس، وانت منين اخويا؟ راني من جهه باتنا. ما احنا نو سوم دي بربر، انا بني نعم وي. خويا والله كنت راح نعيط لك البارح ومن بعد طلع لي التليفون اون بان. فيها الانتروداكسيون هذه عندنا حنا الجزائريين الهضره تاع الفراغ اكثر من الهضره الرسميه. انا تحصلت خطره عيط لي واحد في التليفون قاعد يحكي معايا على المشكل تاعو، المشكل تاعو ما يفوتش 5 دقائق، حكمني 2 سوايع في التليفون. هذا هو الشيء اللي خلى هاد لي بروف كيما انا ما نقدرش نحكم التليفون. خاطر ماش علاش الناس هادو اللي يطلبوا المكالمه هاتفيه في بزاف، وين راح نعرف انا الانسان اللي راح يعيط لي باش يتوقف، ولا بين الانسان اللي عنده المشكل الرسمي. هاد الفكره هادي باش الانسان ما يغلطش. عندنا لي زيمايل كي تكتبوا لي بار ايميل وتبعثوا لي وكلش تما نعرف انا شكون سيريو، شكون اللي بغى يصفي الوضعيه تاعو. انا وحدي كي تخليو لي التليفون تاعكم انا نعيط لكم. هذه هي، والسلام عليكم. ما تنساوش اخوتي راني نجري باش نلحق ان شاء الله 1000 المفو 1000 ابوني، باش ان شاء الله كي نلحقوا 1000 ابوني هذيك الساعه راني تفاهمت مع واحد اللي يعرف يكتب بالعربيه عادي، وكل ما نحب ندير لايف يكون حاضر معايا، يكون في جنبي، نقرا الاسئله تاع الفرنساويه، هو يقعد يقرا لي اللي مكتوبين بالعربيه، وان شاء الله نعطي لكم الجواب مباشر. حاجه واحده تعلموا باللي كي نحب ندير له لايف راني ما نديروش انا على 12 تاع الليل كما يديروا فيه لي زيسكرو يغطيو رواحهم، ما تساعدهمش في النهار. خاطر باش لو كان جاو يديروا لي لايف في النهار نقابلهم نخش لهم انا في اللايف تاعهم ونبهدلهم، على بالي واش نقول لهم. ديجا نقول لكم الاخر لاباج فيسبوك تاعي سي ان اف فيزا، راني خشيت لي جروب دو ناتوراليزاسيون، ليد لا ناسيوناليتي فرونسيز، لي ديكري دو ناتوراليزاسيون، لي زونسيان كومباتون دو لارمي فرونسيز كامل بلوكاوني. ما نقدرش نفوت اي حاجه في لي باج تاعهم. علاش؟ خاطر ماش ديرونجيتهم، هما معمرين كذوبات وانا نجيب في حاجه صحيحه، ما تساعدهمش. كي يعود ان جروب انا نشوف فيه 20000 اديرون، منين جاو لي 20000 اديرون هادو؟ 20000 اديرون تاع الكذب. يقول لك باب هذا يخش راح يجيب لهم معلومات صحاح يريبني، يولوا يخرجوا من عندي طول يروحوا يابونيو عنده. هذه هي خوتي، هذا كما يقول لك en tous les cas celui qui veut la vérité يتفضل. Voilà, n'oubliez pas de vous abonner. Je vous dis à tous très bonne journée.
portez-vous bien et n'oubliez pas si vous n'avez pas compris quelque chose تقدروا تكتبوا لي. ولا كان عجبتكم لا فيديو تاعي ماذا بكم كسروا لي غير لي بوس بلو برك، انا كي نشوف بوس بلو تزيدوا تشجعوني كثر وكثر. اي سورتو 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 ماذا بكم وزعوها. لكن انت نسيت تفكر صاحبك قالك الانسان هذا لازم لا فيديو هذه لازم نفوتوها للناس الكل، لازم الجزائر كامل تسمع بها باش على الاقل عندكم اجر زايد على هذه. الكلمه الاخرى انا دائما كي نجي باش نقطع نتفكر حاجه، راهم بعثوا لي جماعه لي نيميرو ديكري تاعهم بين امس واليوم راني لقيت 17 فو ديكري. يجيب لك واحد ديكري يقول لك ديكري تاعي الرقم 80 59 32 مكتوبه باسم محمد، وكي ضربنا عليها لقيناها باسم واحد اخر. واش تسمى هذه؟ هذا تسمى تزوير. دونك اللي عندهم لي جماعه اللي تحصلوا على لي ديكري كامل يقدروا يتصلوا بي انا، واللي تحصلوا على لي ديكري يبيع لك واحد ورقه يقول لك هاو الديكري تاع جدك، بصح ما تلقاش فيها نيميرو ديكري، تلقى فيها غير نون برينون ويقول لك ايتي ناتوراليزي فرونسي ويكتب لك من الفوق جوج دو بي. هذه ثاني راهي ورقه مزوره عمرها بالعمر ما يكون ان جوجمون بدون رقم. كش ما لقيتو نتوما ان جوجمون بدون رقم، قضيه تفوت في العداله ما يعطيلكش رقم تاع القضيه. هذاك هو النيميرو ديكري. كي يجيبوا لك الورق هذا ويقول لك هذه راني جبتها من العداله ورد بالك لا تباصيني راني جبتها معرفه ومنا يدير لك بزغوخ باش ما تروحش انت تفيريفي. ما تخافوش منهم، جاب لك الورقه هذيك من حقك باش تروح تطلب الورقه الاخر، تطلب الاوريجينال ولا يعطي لك اون كوبي سيرتيفيا الاوريجينال وتكون مسينيه على يد الجوج ولا يد وكيل الدوله. وهذه الورقه هذه شكون اللي يجيبها لك؟ يجيبها لك صاحبك لافوكا اللي ساكن حدا دارك. وبقداش يجيبها لك؟ يجيبها لك بمليون مليون ونص لا طار بزوز. متفاهمين؟ هايا مالا نقول لكم تبقاو على خير.